سهام، لقد أصابتني سهام الحب. هل تعلمين لماذا قلتها؟ لأن سهام الدنيا أصبحت فوق أجنحة الطيور، ويبقى ماذا؟ سهام. سأكتب حبك بكل الألوان، سيعزف الكمان ويدق قلب الحان. سأكتب حبك باللون المرجان، سأكتب حبك صفر أرجوان. سأكتب حبك بغابة سديان، سأكتب حبك أنت لي سبلي اثنان. سأكتب حبك حتى ينقسم سلطان الزمان. في حبك يا أميرة فأنين أصبحت في مقلتايا، فأصبحت أحبك من شعرك إلى أطراف رجلك. هل تعلمي عندما أقف أمامك ستصبح لوحة فنية جميلة؟ أنت توأم روحي وتوأم كياني. هل تعلمين من هو الكيان؟ هو أهاتي. يا عالمي يا خيالي، ألا ترين شرود أهاتي؟ ألا ترين ارتجافاتي؟ ألا ترين بأنني أصبحت في السماء أرضي أكتبها؟ هل تعلمين السماء والأرض ماذا؟ كواكب، والكواكب تسعة أصبحت عشرة. من هي عشرة؟ هي أنت يا أميرة سلطانة زماني. آخر كلام، سأقف أمامك مثل ماذا؟ مثل طفل يركض وراء أباه. سأركض ماذا؟ بزهور مقلتاك فتصبح البحار بحارا. هل تعلمين آخر كلام؟ سلاما سلاما.